فيرما مسجله محفظة قرب من مدينة جديدة، فيها 3000 متر مربع، مسجله ومحفظه. اتفضل معنا. المدخل ديال الفيلا هو داك الطريق كما كتلاحظوا معايا. هنايا parking السيارات كاين تقريبا 15 طوموبيل. تبارك الله الدخلة كاملة ملكية بالنخل، تبارك الله ما شاء الله. واللور عندكم المسبح ديال هاد الفيلا. تفضلوا معايا على بركة الله نبداو الجولة ديالنا في هاد الفيلا. راها عمرها ما تسكنات، ودابا حنا كنديرو هاد الخطوط الصغار، يعني الفراش راه ما كاينش. اذا هنا كنلقاو الصالون الاول، كيشوف لنا في الصالون الثاني الريدوات كامل électriques، الماء والضوء داخلين لهاد الفيلا. الطابق العلوي هنا كنلقاو الغرفة الاولى مع واحد الاطلاله على المسبح مباشرة. هنا هي الغرفة الثانية حتى مع واحد الاطلاله على المسبح. كما قلت لكم راه الحريفيه راهم خدامين كيقادو في الدار، des petites retouches كيدارو، والدار راه عمرها ما تسكنات. هنايا المطبخ هو هذا مع اطلالة على المسبح مباشرة كما كتلاحظوا معايا. نكملوا الجولة ديالنا، كنلقاو هنايا salle de bain اكرمكم الله. ونمشيو نشوفو دابا الطابق العلوي، موراها نمشيو نشوفو واحد الدورة على الجردة اللور ونساليو هاد الفيديو. كملوا معايا. من الطابق الاول كنلقاو ثلاثة الغرف وحمام وتراس هي هادي. الغرفة الاولى هي هادي كما قلت لكم، هي الدار عمرها ما تسكنات، باقا جديدة تبارك الله ما شاء الله. يعني حتى الزليج راه باقي ما تفيناش، هادشي غيتفين ان شاء الله هاد الايام. اللي بغى يدخل عليها بحال هكا تبارك الله ما شاء الله. الغرفة الثانية ب les placards، وتا هي اطلالة على المسبح. نحاول نوريكم les détails. وهنايا الغرفة الثالثة حتى هي ب les placards ديالها. هنايا حمام اكرمكم الله، salle de bain راه باقي جديدة، كلشي باقي جديد كما قلت لكم، تعمر وتستعمل، باقا الدار جديدة. هنايا الدخلة ديالكم ملكية تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. هنايا الكراج ديال السيارة ديالكم، تقادو تاميناجي ان شاء الله، قادو ويولي عندكم تقريبا واحد شطون قداش، يعني غيهز لكم واحد تقريبا واحد 15 سيارة هنايا ديالكم وديال العائلة ديالكم. يعني هادشي اللي كاين. الجرده اللور هي ديك كما كتلاحظ معايا الخضوريه في شهر 8 تبارك الله ما شاء الله. باش تعرفوا الماء كاين موجود الحمد لله. piscine ماشي piscine، ماشي شريج، هذا piscine لحقو طريقو بال local technique ديالو بالمسائل ديالو، فهمتوني. نزيدكم واحد المعلومة، الا كنتي غادي تشريها وبغيتي تكريها فراه الكرا كيقدر يوصل هنايا حتى 1300 1500 درهم الليلة الواحدة. تبارك الله الماء موجود الحمد لله. هادشي اللي كاين. كان معكم انس، تبارك الله عليكم.